ازيكم عاملين ايه؟ انا مريم ياسين. النهارده هعمل الكيك الاسفنجي. هقول لكم ازاي نقدر نطلعه احلى من الجاهز. وطالما كيك اسفنجي يبقى مش بستعمل بيكنج باودر ولا حليب ولا نشا. الاضافات دي كلها هتديني كيك حلو انما مش اسفنجي. السبونج كيك الصح لازم يكون لونه فاتح مايل للبياض، مسامته ضيقه جدا وناعمه قوي. هش لو مسكت اطبقه بايدي زي قطعه الاسفنج ويرجع يرد تاني كاني ما طبقتهوش. كمان بيبقى كله واخد نفس الدرجه، مش بيبقى واخد لون من بره زي الكيك العادي. هحتاج 90 جرام من الدقيق متعدد الاستعمالات، 90 جرام من السكر الناعم، 40 مللي زيت، ربع معلقة صغيرة من الملح، نص معلقة كبيرة فانيليا، معلقة كبيرة خل، 3 بيضات وسط. المقادير دي بدرجة حرارة الغرفة هتلاقوها في صندوق الوصف بالجرامات والكوبايات المعيارية. هحط في العجين البيض ورشة الملح، هضربهم دقيقة واحدة على سرعة متوسطة لحد ما يختلطوا. بعدين هضيف لهم السكر تدريجي على مرتين، كل مرة هضيف فيها السكر هضرب دقيقة واحدة بس على سرعة متوسطة لحد ما السكر يمتزج شوية مع البيض. مش بضيف السكر من الأول علشان أتجنب إن يحصل عندي كريستالات سكر في أرضية الكيك. هعلي العجينة على أعلى سرعة. بعد 16 ل 17 دقيقة خليط البيض بيعلى ويتقل، ولما بعمل فيه حفرة بتحافظ على شكلها. بضيف الزيت على مرتين وبضرب على سرعة متوسطة لمدة دقيقتين ل3 دقايق. بعدين بضيف الخل وبضيف الفانيليا وبضرب نص دقيقة بس بعدهم علشان ما ضيعش تأثيرهم، ومش بضيفهم في أول الضرب خالص. هضيف الدقيق للخليط البيض. هنخل الدقيق في كل مرة بقلب فيها الدقيق في الخليط بقلب بالراحة، وبدخل الاسباتيولا بأرفع جزء فيها اللي هو جنب الاسباتيولا وبخرجها من الخليط بالجنب التاني. مش بقلب ببطن الاسباتيولا خالص علشان ما هبطش الهواء اللي عملته. هكرر عملية الخلط لحد ما يختفي الدقيق خالص، واتأكد ان مفيش دقيق مترسب في قاع الخليط. بجهز صينية مقاس 14 سنتي، بدهنها بزبدة في الأول علشان الورق الزبدة يلزق عليها كويس. بعدين بقطع ورق الزبدة بارتفاع عالي وطوله يساوي محيط الصينية. بعدين ببدأ أثبت الورقة في الصينية. مهم قوي ان انا انزل الورقة من تحت في أرضية الصينية بسنتي واحد بس، علشان اضمن ان خليط الكيك ما ينزلش في اي فراغات بين ورقة الزبدة اللي على جناب الكيك وورقة الزبدة اللي هحطها في أرضية الصينية. بقطع برضو دايرة بنفس مقاس قطر الصينية لكن كمان أزيد 1 سنتي علشان أقدر أعمل حواف من الأرضية على الجناب. يعني بقفل الجناب من تحت خالص علشان أضمن إن ميبقاش عندي أي فراغات بين ورق الزبدة ينزل فيها الخليط. وبتأكد إنها كلها سوا واحد مع بعض. بعدين بصب الخليط في الصينية وبدخلها على فرن متسخن على 180 درجة في الرف اللي في النص. اللي بيظبط الخبز عندي إني بحط صينية أكبر منها في أرضية الفرن فيها مية مغلية. دي وظيفتها انها بتعلي الكيك بسوا واحد، بتحافظ على لون الكيك فاتح ما ياخدش اي لون من بره. كمان بتمنع الكيك انها تكش اول ما تخرج من الفرن. الكيكه بتاخد 40 دقيقه، وبعدين لما بدخل خلة اسنان او عصاية شيش طاووق بتطلع عندي نضيفه، بتكون استوت. بخرجها بسيبها تهدى شويه وبطلعها من الصينيه بورقه الزبده بسهوله. شايفين زي ما هي بنفس الارتفاع، ما كشتش ولا هبطت. ببدأ افك ورقه الزبده من عليها وبسيبها تبرد علشان اقدر اشتغل فيها. ببدأ اقشر قشرة الاسبونج. اي سبونج كيك سواء اللي بعمل منه التورته او الجاتو او السويس رول بيعمل قشرة اثناء الخبز. القشرة دي لازم بشيلها. انا بمرر بس سكينة رفيعة على سطح الكيك والقشرة بتنفصل معايا بسهولة. كده خلاص الكيكة بقت جاهزة عندي علشان اقدر اشتغل فيها. وعلشان اشتغل فيها محتاجة اقسمها 3 طبقات. هوريكم ازاي نقدر نقسمها من غير ما نستعمل اي ادوات خاصة لتقسيم الكيك. انا بس هقلبها على جنبها علشان تشوفوا كويس انا بعمل ايه. بسكينة مشرشرة هبدأ اعمل علامات في جناب الكيك. هعمل علامتين لان انا عايزة اطلع منها ب3 طبقات، وهمشي بالعلامتين دول على كل المحيط، يعني على كل الجناب. هفضل الف الكيكة واعمل علامات، مش هقطع خالص. هفضل اعلم بس بالسكينة. ده بيسهل عليا ان انا اقطع بسوا واحد. بعد خلاص لما بخلص عمل العلامات على جناب الكيكة ببدأ بقى امشي بالسكينة المشرشرة على العلامات دي، بس هغرس في الكيكة شوية. مش هقطع واكمل مشي بالسكينة للاخر علشان اضمن ان انا اطلع طبقة مستوية. لازم امشي جزء جزء. هفضل اعمل كده لحد ما احس ان الكيكة خلاص بتدخل وتقابل بعض من جوه.
همشي الكيكة في خط افقي، هيطلع معايا طبقة الكيك بسطح مستوي. هكرر نفس اللي عملته على طبقة الكيك التانية، وبكده بسهولة خالص قدرت اقسم الكيك ل3 طبقات، كل طبقة سطحها مستوي مفيهوش اي تعرجات، كمان كل طبقة سمكها قد الطبقة التانية، ما عنديش طبقة تخينة وطبقة رفيعة. شايفين لون الكيك فاتح ازاي؟ رسماته ضيقة جدا، شكله ناعم قوي بمجرد النظر. بقدر اطبقه واتنيه وبيرجع تاني زي ما كان كأني ما طبقتوش، بالظبط زي قطعة الاسفنج. اتمنى الوصفة تعجبكم، اتمنى تجربوا الوصفة، هستنى رأيكم في التعليقات. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامة.